Remember we met, I could tell by your smile. You hadn't been with a good girl like me in a while. Yeah, you were impressed, couldn't leave me alone. Text me every time that you pick up the phone. And I had control in the driver's seat, but my hands are slipping off the wheel. Now the tables have turned. السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غندير لكم الخبز بالزيتون او تيرموميكس تاع ام 5. لي زانغريديون اللي غادي نحتاجو، غنحتاجو 150 غرام ديال الزرع، 100 غرام ديال الشعير، و 250 غرام ديال الفرص. هنايا عندي الزيتون 50 غرام حيدت له العظم. هنايا عندي واحد 30 غرام ديال لي غرين مخلطين، الزريعه البيضاء، الجنجلان، الشوفان، البافو، اللي بغا يدير شي حاجه كيديرها. هنايا عندي معلقه ديال الزعتر، 15 غرام ديال الخميره ديال العجينه، وهنايا 340 غرام ديال الماء. اول حاجه غادي نطحن الزرع ديالي. دونك باش نطحنو غادي نعبرو بعدا، غنمشي للميزان، نمشي للميزان هكا. انا ناخذ الزرع وغادي ندير 150 غرام، غنزيد الشعير 100 غرام، غنديرو يتطحن 2 مينوت et demi. دونك 2 مينوت et demi فيتاس 10. غادي يدير شويه ديال الصداع. الزرع والشعير ها هما طحنوا، هانتوما كتشوفوا كيفاش طحنوا، ما بقاش كتبان لا نخاله لا حتى شي حاجه. كيفاش داير فريمون مطحون مزيان. بالنسبه للناس اللي عندهم ديجا الزرع مطحون ولا الشعير مطحون، يديروا هي 30 سكوند فيتاس 10 او ليو دو 2 مينوت et demi، يديروا غير 30 سكوند. علاش؟ باش داك النخاله اللي كتكون في الزرع اللي مطحون حتى هي تزيد تطحن، باش كيجي الخبيز ديفيرون على الخبز الاخر العادي. غنزيد 250 غرام ديال الفرص، فوالا. غنزيد 15 غرام ديال الخميره، هذا سي ان بان اكسبريس. الناس اللي ما كيبغوش الخميره بزاف يمكن لهم ينقصوا لا كونتيتي ديال الخميره، يديروا مثلا غير 5 ويخليوه تيخمر. غندير هنايا 340 غرام ديال الماء، c'est pas grave. وغندير الخبز ديالي يتسجن. دونك جو في بروغرامي هنايا 3 مينوت. غنمشي للبيترا، نمشي هنايا ندير بيترا وندير لها سيليكتور باش يتسجن. دابا غادي نحبس لو سيليكتور باش نزيد الزيت ونزيد الزيتون ونزيد الزعتر.
ما بغيتش نزيدهم في الاول لان غادي يتطحن داك الزيتون. حنا بغينا يبقى دي مورسو. دونك ها هو الخبز معجون. بيان سور الا بغيتو ما تزيدوا فيه لا زيتون لا والو، تزيدوا غير زيت الزيتون سي بوسيبل. اللي ما كيبغيهش، ما كيبغي يبقى ناتور. دونك هنايا غندير الميزان وغندير 30 غرام ديال زيت الزيتون، وغندير 50 غرام ديال الزيتون بالعظم اللي حيت له العظم، وغندير معلقه ديال الزعتر، وغنديرو يكمل العجينه ديالو. فوالا ها هو الخبز ديالنا كيجي بحال هكا. كنسدو عليه ونخليوه يخمر واحد 10 مينوت، وعاد نقرصوه باش نديروه يطيب. من بعد 15 مينوت ها هو خمر. غادي نقرصو باش نقرصوا الخبيز ديالنا. درت صينيه درت فيها داك ليغرين، ودرت زليفه فيها الماء وشويه ديال الفورس. دونك كناخذ لو بول ديالي، غنهبط داك الخبز اللي فيه، ندير بحال هكا بوغ فاسيليتي ان باش تجينا ساهله تهبط العجينه. فوالا هي العجينه. دابا غادي نصوب دي خبيزات على الشكل اللي انا باغيه، يا اما بالفورس يا اما بليغرين، على حساب الشكل اللي انا باغيه. غندير هكا، ندير الشكل الاول في الفورس ونحطه في الطبسيل بحال هكا. نجي عاوتاني ندير الشكل الثاني. نقدر ندير خبيزات كاريمون نقرصهم بحال اللي كنقرصوا الخبز العادي بحال هكا. نديرهم شويه ديال الماء ونديروهم في ليكرين. كنديرهم في شويه ديال الماء باش يلصقوا ليكرين مزيان، يجيو على هذا الشكل هذا. الخبيزه الثانيه اللي درت ونكمل على هذا الشكل هذا حتى نكمل الطبسيل ديالي. بعد ما قرصته هو هذا جا على هذا الشكل هذا. دابا غادي نقرصو وليو باش نتكو بالفرشيطه. غادي ندير له غير بحال هكا باش اون ميم طون كيهبط شي شويه وما كيجيش فيه البطاء بزاف. فوالا دونك خليه واحد ربع ساعه يخمر وندخلو للفران. بيان سور في هاد ربع ساعه خصنا نشعلو الفران باش يسخن مزيان، وعاد ندخلو الخبز ديالنا. الخبز ديالنا ها هو خمر، غندخلو للفران. الخبز ديالنا كيجي على هاد الشكل هذا. حاولوا تجربوه تيجي لذيذ صحي سورتو لان فيه الشعير وفيه الزرع اوسي. دونك نتمنى يعجبكم وبالصحه والراحه.